السلام عليكم، نتمنى قاع تكونوا بخير، اللي راكم تشوفوا فيا واللي ما غاديش تشوفوني تاني، يا ربي قاع تكونوا بخير. طولت شوية pour publier des vidéos parce que لا غالب كانت كاينه عندي ظروف. نتمنى كاع تكونوا بخير وما نطولش عليكم، نفوتو directement la vidéo تاع اليوم. اليوم je vais vous parler de quelques produits pour le visage. Je sais ما كانش اللي ما عندهاش مشاكل في le visage تاعه، presque on peut dire que 90% ولا pour ne pas exagérer زعما 95 ولا عندهم un problème de peau. اللي عند يقول لك عندي les pores واسعين، اللي تقول لك كاع عندنا des imperfections، كاع نشكو. Un visage porcelaine, ça n'existe pas, sauf عند les bébés. و je m'excuse pour mon manicure parce que j'ai pas eu le temps de باش نسقد ضفاري. Donc je vais vous parler de quelques soins que j'ai testés. Le principe راكو عارفين تاعي، انا ما نهضرش لكمش على حاجة que ما سيتهاش، نهضر على حاجة اللي سيتها ونقول رايي تاعي فيها بكل امانه. لا غالب زعما ما غاديش حاجة نشكر حاجة ماشي مليحة وما غاديش تاني نعيب في حاجة تكون مليحة. وتاني toujours entre parenthèses, je ne fais pas de la publicité. صوالح les produits تشوفوهم c'est شريتهم بدراهمي و j'ai testé. وكيما قلت لكم في les vidéos اللي فاتوا، انايا je teste les produits, le but تاعي de نقول لكم qu'est-ce que je pense de هذا ال produit. J'ai testé beaucoup de produits, j'ai utilisé beaucoup de produits parce que انا شوية مهووسه المواد التجميل d'une façon générale. Donc غادي نبدا لكم باش نبدا لكم بالحاجة مليحة ماشي مليحه. نبدا لكم بالحاجة اللي ما عجبتنيش. Bon voilà، هذا c'est un masque يعيطوا له black mask, le masque noir. هذا ديروه وكي داير تخلوه ينشف يجي كي ال gel. Voilà, je vais vous montrer. شوفوا كي داير، او déjà راه ناشف. ها voilà، ما utilisيتهش بزاف. هذا كي نديروه، pardon، هذا كي نديروه ينشف يولي كي الجلد كيما كتشوفوا فيه، كيما هكا في الوجه. Soi-disant هذا pour les points noirs. اما انا نخبركم غير حاجه، هذا c'est du خرطي, c'est du grand خرطي. Il sert à rien. Peut-être que ديريه comme هكا فوق الشبعه، زعما تكون وجهك نقي بانت لك تزيدي تخبطيه وتقلعي هذيك، mais pour يقلع زعما les points noirs كيما راهم دايرين la publicité لي، parce que كاين فيه شحال من ماركة من هذا le masque, ال black mask, le masque noir، بصح كاع كيف كيف. زعما باش يقلع les points noirs، ما يقلعش les points noirs. Les points noirs تقلعهم الكياسه، كياسه le gommage كما قال لك تاع العرب، كياسه ولا vapeur, le bain, soit دركا كيما الحمامين راهم مبلعين في الدار في الصيف، il fait chaud، وتكيسي وجهك كي ينتفخ غاية كيسيه، ça élimine les points noirs. Sinon هذا c'est une grande قليه. نفوتو الحاجة الزوجة اللي سيتها ما عجبتنيش. كاين هذا déjà راهم انا شوفوا تن كان نقرب نكمل الحاجة باش نكون نعطي الراي تاعي بكل امانه. هذا شريته Clean Clear خالي من الزيوت، منظف يومي لفرك البشرة وازالة الرؤوس السوداء. C'est du قليه تاني. هذا c'est pour démaquiller، تبغي تغسلي وجهك fin journée من الماكياج، sinon ما يقلع les points noirs ما والو. مع même l'effet تاعه للبعد زعما شحال من deux، زعما نقولوا حنا 2 mois ولا un mois utiliser فيه، ما كان والو، وجهك يقعد هو هو، ما كاش حاجة واو. Donc ها voilà، زعما غالي بلا فايده. نروحو دركا لهذا. انا هذا غلطت، ها ولا déjà le prix il est mentionné فيه 95 الف يدير. هذا غلطت، انا حسبته c'est un nettoyant visage، ساعة كي جيت للدار لقيته un masque argile purifiant deux en un. هذا تكوني حكا وجهك غاية نشفيه، ماشي قاعد تنشفيه ما يكونش مشمخ بزاف، وديريه les pores يكونوا محلولين وتخليه يخرج عندك une bonne mine وتبلي مليح. اللي عندهم la peau grasse هم دايرين détox. Donc راني عاد je l'ai utilisé 3 fois، من بعد نقول لكم رايي بكل. بصح انا 3 fois je l'ai utilisé, j'étais satisfaite. تحسوا ب la peau هكا تنقط، هكا bonne mine، يعطي une bonne mine، surtout après bien sûr تكوني دايرة un gommage لوجهك، je précise. Bon، هذا c'est Neutrogena، دايرين détox l'argile، cible 100% des toxines et les traces de pollution. دوك نشوفو كاين هذا تاني شباب، هذا c'est Garnier، c'est un masque en même temps un nettoyant visage و un matifiant. هذا زعما تغسلي به وجهك، gommage تخليه ينشف وتبرميه. وال gommage نقول نعطيكم une astuce، ال gommage jamais يجي على الوجه ناشف، وجه مشمخ. يقول لك humidifier le visage، شمخي وجهك ومن بعد ديري طلي ومن بعد برمي. Non، le gommage، un gommage، un vrai gommage يجي على le visage ناشف، كي تقعدي هكا ديري هكا يقعد شغل هذاك. بالك tu peux لا كان وجهك زعما لا درتي un bain de vapeur هكا ولا وديري le gommage على النشاف، نقدر نقول لك بالك les points noirs يطيروا، بصح على التشماخ ما يطيروش. هذا مليح، هذا جاي حار هكا، تحسي به، تحسي ب la fraîcheur كي ديريه. تغسلي به، ديري gommage وديريه masque، donc 3 en 1. عجبني انايا، c'est Garnier، ماهوش غالي بزاف. كاين هذا j'ai trop aimé، Visible Clear، هذا gel nettoyant matifiant. هذا اللي عندهم la peau grasse وتبري بزاف، زعما l'acné، les peaux acnéiques، زعما il est efficace. زعما هذا يتحسوا اللي عندها l'acné الحب يطفى. J'ai testé، j'ai trop aimé. زعما شروه، كاين le rose وكاين le vert. هذا le vert il est excellent، ينقي très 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 bien، surtout كي تكون utilisation quotidienne ينقي. Le prix تاعه il fait، نقول لكم شحال يدير، يدير 95، 90، حاجة كيما هكا. Bon، دوك وصلت le coup de cœur تاع mon، كي قال لك mon produit préféré، c'est pas parce que c'est de la marque، non، mais لا غالب، des fois لا غالب نشرو صوالح غاليين وما يخرجوش ملاح، و des fois نشرو صوالح رخاص ويخرجوا ملاح. زعما نخلعوا في l'effet تاعهم ونخلعوا في ال produit. هذا Caudalie، vraiment c'est une mousse. شنقول لكم، انا je suis très ساهله كي تخرج كيما هكا، surtout البني ادم الفنيانين اللي ما يبغوش يطلبوا بزاف. Je suis très satisfaite، je suis très très satisfaite. La peau تتنقى، matifiante، ça tire la peau هكا، ما تحسوش ça tiraille pas، ما تنشف. شوفوا، تنقي، ترطب، دير كلشي. عجبتني، c'est mousse nettoyante Caudalie، غالية شوية bien sûr، la gamme Caudalie غاليه، mais فيها بزاف كما قال لك خير ربي. شحال فيها؟ 150 مليلتر، و c'est une mousse فيها البركه. انا راني غير utiliser فيها وما بغاتش تكمل، و je suis très satisfaite. Généralement on paye les هادو les nettoyants visage، نخلصوهم حتى 1000 دينار، parce que تاع تحت 1000 دينار ما ن garantir لكمش يكونوا ملاح. Mais هادي elle fait 2000 et quelques، mais vraiment واو. تلقوها عند صحاب الكابا moins cher، اشروها. C'est une mousse، il faut vérifier toujours بلي تكون cachetée le produit، ما نوصيكمش le jour وجهكم، attention ديروا حاجة ماشي cachetée ولا شرو على واحد تاع confiance، parce que الناس راها utiliser produit، من بعد كي تكون تعرف حانوت ترده له وعاود يبيعه وتكون utilisé منه. Non، il faut compter la date de péremption après l'ouverture si elle n'est pas mentionnée مكتوبه. Donc كيما هادي دايرين 6 mois après l'ouverture، donc il faut respecter 6 mois، c'est bon. الوجه ماشي زعاقه. هادو هما، وبغيت نزيد لكم حاجة واحدة اخرى في الاخير. هادي j'ai شريتها، شتو دوك اللي خرجوا électriques كيما هكا وراهم يغسلوا بيهم. شو كي دايره، ها نقربها لكم. راهم يغسلوا بيهم، جاية électrique دير ماساج. دوك نقول لكم هذيك اكبر قليه خرطي، c'est la même chose sauf هذيك دير des vibrations وهذه ديري هكا. يا سيدي على عليكم، هذه 1250 دينار، 25000، خير من 1000 دينار، وتغسل ومليحه بزاف. سيو غسلوا بلا بيديكم، طلوا la crème وسيو بهادي، l'effet يبان كي تغسلوا كل يوم. Généralement les filles تغسل وجهها fin de journée كي تجي من الخدمه، من القرايه، مش عارف مين، même وحده قاعدة في الدار se lave le visage au moins une fois par jour، بلا صلا بلا وضو، تغسل وجهها ب un gel ولا، سبحان الله، ماشي غير الماء، sinon تشتكي من les boutons، les points noirs وكل شيء. اما لا، هذه elle est extraordinaire، سيوها، je vous conseille les filles. Pour كيما قال لك، c'est tout pour aujourd'hui. نتمنى تكونوا كاع بخير يا ربي، وكيما نقول، كيما وصيتكم avant، ما تنسوش la bavette، ما تنسوش le gel، évitez de vous toucher le visage. والكورونا c'est pas de la plaisanterie، c'est pas زعاقة، elle existe vraiment و c'est dangereux، alors protégez-vous و protégez vos proches والناس اللي تبغوهم. باش نقول لكم تهلاو في رواحكم، والخطرة الجاية ان شاء الله تكون كاينة une autre vidéo على les soins pour les cheveux. Bye bye.